بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سجد وجهي إليك وتوكلت عليك منك قوتي وأنت عصمتي يا رب العالمين. اللهم صل على محمد المصطفى وعلى آله المرتضى وعلى الأئمة الأطهار وعلى حجة الأمر صاحب الزمان والعصر إمامنا الحاضر الموجود مولانا شاه رحيم الحسين. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اللهم يا مولانا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مولانا منك مددي وعليك معتمدي. إياك نعبد وإياك نستعين. يا ولي بلطفك أدركني. لا إله إلا الله محمد رسول الله. علي أمير المؤمنين علي الله مولانا شاه رحيم الحسين الإمام الحاضر الموجود. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق اليقين. لا إله إلا الله مالك يوم الدين. لا فتى إلا غني لا سيف إلا ذو الفقار. توسلوا عند المصائب بمولاكم الحاضر الموجود شاه رحيم الحسيني. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا وارحمنا بحق رسلك المقربين وأئمتك المطهرين وبحق مولانا وإمامنا شاه رحيم الحسين. اللهم لك سجودي وطاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون ربنا اغفر لنا ذنوبنا وسهل أمورنا وارزقنا وارحمنا إنك على كل شيء قدير يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا إمام الزمان يا مولانا أنت بفتي وأنت سندي وعليك اتكالي يا حاضر يا موجود يا شاه رحيم الحسين أنت الإمام الحق المبين اللهم لك سجودي وطوتي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم بحق محمد المصطفى وعلي المرتضى وفاطمة الزهراء والحسن والحسين اللهم بحق مولانا علي مولانا الحسين مولانا زين العابدين مولانا محمد الباقر مولانا جعفر الصادق مولانا إسماعيل مولانا محمد بن إسماعيل مولانا وفي أحمد مولانا تقي محمد مولانا رفيق عبد الله مولانا محمد المهدي مولانا القائم مولانا المنصور مولانا المغيث مولانا العزيز مولانا الحاكم بأمر الله مولانا الظاهر مولانا المستنصر بالله مولانا النزار مولانا الهادي مولانا المهتدي مولانا القاهر مولانا حسن على ذكره السلام مولانا على محمد مولانا جلال الدين حسن مولانا علاء الدين محمد مولانا ابن دين خير شاه مولانا شمس الدين محمد مولانا قاسم شاه مولانا إسلام شاه مولانا محمد بن إسلام شاه مولانا المستنصر بالله مولانا عبد السلام مولانا غريب ميرزا مولانا بذر علي مولانا مراد ميرزا مولانا ذي الفقار علي مولانا نور الدين علي مولانا خليل الله علي مولانا نزار مولانا السيد علي مولانا حسن علي مولانا قاسم علي مولانا بالحسن علي مولانا خليل الله علي مولانا شاه حسن علي مولانا شاه علي شاه مولانا سلطان محمد شاه مولانا شاه كريم شاه وبحق مولانا وإمامنا الحاضر الموجود شاه رحيم الحسين ارحمنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير والحمد لله رب العالمين اللهم لك سجودي وطاعتي